إذاعة صوت الشعب تقدم هل أنت متعب؟ منهك جدا أنت؟ تعاني في صمت؟ تكافح في تجلد؟ ولكن بالتأكيد ما زال ينقصك الكثير. هنا عيادة أثيرية للدكتور سامي المؤيد. عنوانها الرئيسي: دواء عبر الهواء. دواء عبر الهواء، إليك حيثما كنت. من إخراج زكريا الهاتف. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة ستكون عن السعال بشكل عام في الأطفال وفي الكبار. السعال أو السعلة هي شكوى شائعة كثيرة في مختلف الأعمار. السعال هو عرض أو مظهر لوجود مرض أو خلل، مثل ما قلنا عن الحمى أنها عرض أو شكوى، كذلك السعال ليس مرضا ولكنه عرض أو مظهر أو شكوى من المصاب، وتدل على مرض أو خلل، وأحيانا ليس مرض أو خلل بل مثير أثار مستقبلات نسميها مستقبلات السعال. وهذه المستقبلات للمثيرات للسعال موجودة في القصبة الهوائية أو في الحنجرة أو في مواضع أخرى في الرأس أو الرقبة. إذن السعال هو استجابة أو تفاعل من الجسم خلقه الله عندما تثار هذه المستقبلات العصبية الموجودة في القصبة الهوائية أو الحنجرة أو في مواضع أخرى من الرأس والرقبة، استجابة أو تفاعل من الجسم لوجود شيء أثار هذه المستقبلات. هذا الشيء يعني أصاب القصبة الهوائية أو الحنجرة أو مواضع أخرى، وهي استجابة دفاعية خلقها الله حتى تكون دفاع ضد مسببات المرض وضد الإفرازات اللزجة التي تفرزها القصبة الهوائية والشعاب الهوائية. إذن نحن نسعل حتى ندافع وحتى نطرد هذا البلغم وهذه الميكروبات وهذه الرذاذ والروائح من القصبة الهوائية. هذه الاستجابة كما قلنا ضد كل ما كان غريبا أو مضرا أو يسبب تحسس وحساسية لهذه المناطق. ما هي أسباب السعال أو ما هي مثيرات السعال؟ لفهم المسببات بصورة مبسطة، كلما تسرب أو دخل إلى القصبة الهوائية أو الحنجرة، سواء من الأنف، سواء من المريء، سواء من الهواء، سواء من أي مكان، ما دخل إلى القصبة الهوائية أو الحنجرة فإنه، وإذا كان غريبا غير الهواء الطبيعي، فإنه يسبب سعالا. الأسباب الطبية للسعال هي طبعا كما قلنا بصورة مبسطة هي تلك كلما كان مثيرا للقصبة الهوائية أو الحنجرة أو الشعب الهوائية أو الحويصلات في الرئة. من الأسباب الطبية المرضية التي تسبب هذا السعال أول سبب هو الالتهابات. الالتهابات تسبب تفاعلات معينة في القصبة الهوائية وفي الحنجرة وفي الشعب الهوائية أو الحويصلات في الرئة، فهذه التفاعلات الالتهابية
سواء كانت ناتجة عن فيروسات أو بكتيريا أو طفيليات أو درن السل أو غيره من الالتهابات أو الإصابات الميكروبية، فإن ذلك يسبب السعال في الصغار والكبار. السبب الثاني المثيرات الميكانيكية نسميها، منها الغبار. إذا دخل غبار مثلا فإن هذا سبب مادة معينة تؤثر على القصبة الهوائية أو الحنجرة أو الشعب الهوائية فتسبب سعال، فيريد الجهاز التنفسي أن يطرد هذا الغبار. أو الضغط على مجاري التنفس، إذا كان هناك ورم معين أو جسم غريب دخل في الطفل في الرضيع، جسم غريب، فإن الطفل هذا أو الكبير سيستمر في السعال طالما كانت هناك ضغط يضغط على مجاري التنفس. أو أحيانا يحصل انقباض في عضلات الشعب الهوائية نتيجة مثيرات معينة، قد تكون عصبية قد تكون نفسية وغيرها. هذه الانقباضات في عضلات الشعب الهوائية تؤدي إلى السعال. المثيرات الكيميائية وهي الأدخنة المثيرة لمجاري التنفس، ومنها دخان السجائر. بنتكلم عن دخان السجائر في الجهاز التنفسي الطبيعي. أول ما يتعرض الجهاز التنفسي الطبيعي لكمية من الدخان السجائر فإنه يبدأ في السعال الشخص. أدخنة المطهرات المنظفات في البيوت أو المطهرات والمنظفات الصناعية وغيرها، هذه تسبب أيضا إثارات كيميائية معينة في المجال التنفسية وتؤدي إلى سعال. المثيرات الحرارية، استنشاق الهواء البارد أو استنشاق الهواء الحار جدا، فالبرودة أو الحارة الشديدة، استنشاق الهواء الحار جدا أو البارد يؤدي إلى سعال. المثيرات العصبية النفسية التي سنتكلم عنها قليلا، وهو من المثيرات التي تخفى على كثير من المرضى ويغفلها كثير من الأطباء. التوتر النفسي، القلق أيضا يسبب سعال، وهناك ما يسمى بالربو الناتج عن التوتر أو القلق. إذن باختصار كل مثير سواء كان التهابيا أو ميكانيكيا أو كيميائيا أو حراريا أو نفسيا يثير المجاري التنفسية مما يسبب السعال. يمكن أن يسبب السعال هذه المثيرات، وإما أن تكون حادة يعني سعال حاد أو مزمن حسب استمرار هذا المثير. السعال الحاد هو الذي ينتهي خلال أقصى مدة 3 أسابيع، فاصطلح على أكثر من 3 أسابيع سعال فنسميه مزمن، أقل من 3 أسابيع نسميه سعال حاد. حينما نتحدث عن علاج السعال يواجهنا نحن الأطباء أسئلة عديدة قبل وصف العلاج. كما قلنا السعال ليس مرضا ولكنه عرض أو شكوى لمرض موجود. يواجه الأطباء عادة أسئلة قبل وصف العلاج، وهي أسئلة لا بد منها قبل التشخيص وقبل معرفة المرض والمثير. ومن هذه الأسئلة هي هل السعال حاد أو مزمن؟ لأن السعال الحاد اللي أقل من 3 أسابيع أسبابه تختلف عن السعال المزمن. إن كان السعال مثلا لفترة أيام أو أسبوع أو في حدود 3 أسابيع ثم ينتهي، فهذا ما أسميناه السعال الحاد. ومن أهم أسبابه الالتهابات الحادة، وأشهرها الفيروسات وبالذات في الأطفال أو في كبار السن، أو البكتيريا في الكبار والصغار. إصابة القصبات الهوائية بالفيروسات أو البكتيريا. وإن كان السعال مزمنا أي مستمرا لأكثر من 3 أسابيع، فمن أسباب الالتهابات التي تسبب سعالا مزمنا الالتهابات المزمنة مثل السل أو الدرن، أو الالتهابات الشعب الهوائية الناتجة عن التدخين،
ناتج عن السجائر، عن الشيشة، عن المداعة، الذي يداوم على استخدام هذه المواد، فيأتي في يوم من الأيام التهابات نسميها التهابات مزمنة في الشعب الهوائية، وكذلك التهابات الجيوب الأنفية أيضا تسبب إفرازات مستمرة تتسرب إلى مجاري التنفس، وتسبب سعال بالذات سعال ليلي عند الاستلقاء. فالإفرازات الأنفية الناتجة عن التهابات الجيوب الأنفية تسبب أيضا وبالذات في الليل سعال عندما يستلقي الشخص. وكذلك ارتجاع محتويات المعدة من حموضة وغيرها إلى المريء، ومنها إلى القصبة الهوائية، هذه أيضا تسبب يعني سعال مزمن وبالذات عند الاستلقاء. من أسباب السعال المزمن أيضا الربو الذي قد يكون فصليا في فصل معين في السنة، وقد يكون مستمر طوال السنة، هذا أيضا يسبب سعال مزمن. قد يكون سبب السعال أيضا التوتر النفسي. التوتر النفسي يسبب ما يسمى بالربو النفساني، وعادة ينتج عنه تقلص في عضلات الشعب الهوائية. كما نعرف الشعب الهوائية يحيط بها عضلات معينة تقبضها وتبسطها، تخليها مفتوحة بدرجات محددة على حسب حاجة الجسم. فهذه العضلات يحصل فيها تقلص، وبالتالي تتقلص الشعب الهوائية في حالة التوتر النفسي، ويسمى ذلك الربو النفساني. يزداد هذا السعال النفساني في أوقات وفترات القلق والتوتر في البيت، في العمل، في أي مكان. ويسمى أحيانا سعال التوتر. كثيرا ما يخفى هذا على الأطباء الذين ليسوا دقيقين في أخذ السيرة المرضية، وليسوا دقيقين في فهم الأعراض. من أسباب أيضا السعال المزمن الذي يستمر لأكثر من 3 أسابيع التعرض المستمر لمثير معين أو دخان معين في البيت، في المعمل، في الورشة، في المصنع. إذا استمر المثير فإن السعال يستمر. إذن هناك أسباب كثيرة للسعال، وهناك أعراض وعلامات تساعد في الوصول إلى التشخيص أو لسبب هذا السعال. الحمى مثلا إذا وجدت تدل على وجود إصابة فيروسية أو بكتيرية في مجاري التنفس. وجود بلغم أو بصاق بلغم ومواصفات ذلك البلغم أيضا هي مؤشر من مؤشرات التشخيص. يعني مثلا البلغم يوجد في المدخنين اللي عندهم التهابات صدرية بسبب التدخين. وجود أعراض وعلامات مثل صوت أزيز أو صوت موسيقي هكذا يخرج من الصدر عندما الشخص يتنفس، معناه هناك ضيق في مجال التنفس، وهذا بيكون دليل على أن هناك ربو نفساني أو ربو له علاقة بمرض الربو المعروف. كل هذه المعلومات ينبغي أن يركز عليها المريض ليقولها للطبيب حتى يتوصل الطبيب إلى التشخيص الذي على أساسه يكون وصف العلاج. لا يكون وصف العلاج لمجرد السعال فقط، نحن نعالج السعال كعرض أو شكوى، ونعالج أصل المشكلة في هذا الشخص. أي طبيب جيد لا يصف عادة العلاج إلا بعد أن يتوصل للتشخيص. إذا رأينا طبيب يسارع في كتابة الوصفة الطبية بدون أسئلة، بدون ما يفهم بالضبط ما حقيقة هذا السؤال، نقول عنه أنه طبيب متسرع، طبيب لا نثق فيه. والعادة علاج السعال وبالذات عندما يكون مزمنا يحتاج إلى وقت من الطبيب يعطيه للمريض من خلال الأسئلة، من خلال المعلومات، الكشف المعين، وبدون كشف كثير وفحوصات كثير إلا في حالات محددة كما قلنا فحص أو فحصين لنحدد ونتأكد من التشخيص. إذن العلاج أو المعالجة للسعال تعتمد على المرض أو التشخيص. فحين يتم علاج المرض المسبب فإن السعال يختفي بشكل متدرج أو يختفي بشكل سريع. ما هي المعالجات المختلفة للسعال حسب التشخيص؟
نبدأ بالسعال الناتج عن تدخين التبغ الموجود في السجائر، في الشيشة، في المداعة، في السيجار، في أي نوع من أنواع التبغ أو تدخين التبغ. حين تتعرض مجاري التنفس للدخان لأول مرة في شخص معين، فإن المجاري التنفسية تتأثر بسرعة ويبدأ الشخص يسعل، وكأن أنسجة هذا الشخص حينما تكون سليمة تقول لصاحبها وتنبهه أن هذا خطأ أو خطر عليك، خطر عليك وعلي، يعني على الأجهزة التنفسية. فكأنها تقول يعني كما يقول لك شخص حين تجرحه أو تصيبه بغير قصد: ما لك يا أخي، أو ما لك بلغة البلاد، ما لك يا جني بلغة الشارع. حين يستمر الشخص في التدخين رغم أنف أنسجته وتنبيه السعل له، يحصل تكيف في أنسجة المجاري التنفسية وخلاص، وكأن لسان حالة تقول نبهناه، سعنا، فهمناه، لكن هذا الشخص يبدو أنه لا فائدة منه، وصورته مدبر وسيدبرني معه. وفعلا يدبر هذا الشخص نفسه وجهازه التنفسي، وهكذا تختفي السعلة المنبهة في البداية عند المدخن أو المشيش إلى فترة قصيرة أو طويلة، حين تأتيه التهابات مزمنة في الشعب الهوائية تسبب سعالا وبلغما مزمنا، وربما سرطان في المجاري التنفسية. وأيضا السرطان في المجاري التنفسية أو الالتهابات المزمنة الناتجة عن التدخين والشيشة وغيرها تسبب سعال مزمن. علاج الالتهابات المزمنة في الشعب الهوائية عند المدخنين إذا بدأت هو الإقلاع فورا عن التدخين، ولا حل حقيقي يمكن أن يشفي هذا الشخص إلا الإقلاع عن التدخين، طبعا مع إعطاء مضادات حيوية وأدوية للسعال، لكن هذه ستكون مخففة وستستمر الحالة أو تعاود الشخص طالما كان الشخص مستمرا في التدخين أو الشيشة. هذا بالنسبة للسعال الناتج عن التهابات التدخين. السعال الناتج عن الإصابات أو الالتهابات البكتيرية أو السل تعالج طبعا بإعطاء المضاد الحيوي المناسب أو مضاد السل إذا اكتشف السل في عينة البصاق مع الأدوية طبعا المهدئة للسعال. أحيانا نحتاج إلى مزرعة للبصاق إذا كان المرض بكتيري، يمكن أن تظهر نوعية معينة من البكتيريا، لأنه أحيانا نحتاج إلى مضاد حيوي من نوع معين إذا كان السعال لم يخف بالمضادات العامة القوية. السعال الفيروسي في الأطفال أو في الكبار لا يعالج بمضادات حيوية، ولكن يعالج فقط بمهدئات السعال. طبعا تخفيف الالتهابات الناتجة، طبعا يحصل تخفيف لهذا الالتهاب في المجاري التنفسية باستخدام المجففات والمجففات التي تجفف الإفرازات المواد اللزجة، وكذلك مخففات الالتهاب الموجود في المجاري أو المسالك التنفسية، لكن لا نعطي مضاد حيوي للسعال الفيروسي طبعا في الأطفال. أما السعال الناتج عن تسرب الإفرازات اللزجة من الجيوب الأنفية، هناك ما يسمى بالتهاب الجيوب الأنفية سواء الحاد أو المزمن. هذا الالتهاب يكون فيه إفرازات ترجع إلى المريء باتجاه الحلق ثم إلى القصبة الهوائية، ويحصل أن يسعل الشخص نتيجة هذه الإثارات من الإفرازات من الجيوب الأنفية. عادة هذه الإفرازات أو هذا الالتهاب في الجيوب الأنفية يعالج بمضاد حيوي لمدة لا تقل عن أسبوعين للقضاء على البكتيريا في الجيوب الأنفية، وبمعالجتنا للجيوب الأنفية نقضي على السعال الناتج عن تلك الإفرازات. السعال الناتج عن الربو يعالج بأدوية الربو المعروفة. أدوية الربو هي معروفة، منها ما هو حبوب، منها ما هو بخاخ، شراب للأطفال. إذا كانت هناك حالة حادة وطارئة يحتاج الطفل أو الكبير إلى أكسجين وسوائل تحوي علاج الربو. طبعا الربو من أهم صفاته أو خواصه أن يأتي بصعوبة في التنفس، لكن أيضا بعض الناس تأتيهم الربو بشكل سعال.
هناك سعال ينتج عن بعض الأدوية. بعض الأدوية معروفة تسبب السعال. يعني في أحد الأدوية مثلا يكون يستخدم في إدرار البول في بعض الحالات، في من مصابين بمشاكل في الكبد أو مشاكل في القلب، أو يستخدم هذا الدواء مثلا لتخفيف ضغط الدم، ويسبب من أعراضه أو من مظاهر من سلبياته السعال. فهنا المعالجة بإيقاف الدواء واستخدام دواء آخر. السعال الناتج عن الربو النفسي الذي قلنا هو ربو أو هو ضيق في مجال التنفس بسبب أن هذه المرأة وبالذات الإناث أو هذه الفتاة أو الشابة أو الرجل أو الشاب لديه تحسس نفسي عصبي من المشاكل، من الهموم، مما حوله، فيحصل لعضلات مجال التنفس عنده انقباض. هذا الانقباض هو الذي يسبب ضيق التنفس، ويسمى الربو النفساني أو السعال التوتري. طبعا يعالج هذا بمعالجة القلق عند الطبيب النفساني، ويعطى الشخص حبة إلى حبتين يوميا، ويستمر على هذا الدواء القلق لفترات طويلة من السنين، ولا يسبب دواء القلق الإدمان، ويستخدمه الكثير من الناس عبر العالم. دواء الربو يستخدم للربو النفسي، ويكون من النوع الموسع للشعب الهوائية، بحيث هذه العضلة التي تنقبض وقت القلق وقت المشاكل يحصل لها ارتخاء، فترتخي أو تكبر قليلا الشعب الهوائية عن وضعها الضيق. طبعا ومن أهم معالجات الربو النفسي هو إزالة كل ما يثير القلق، إذا استطاع الإنسان أن يخفف من قلقه بنفسه أو من خلال جلسات نفسية، ويغير ما يثير قلقه إذا استطاع حسب استطاعته. هناك سعال المثيرات في المنزل أو في موقع العمل. هذه طبعا تعالج بتجنب استنشاق هذه المثيرات، مهما كانت هذه المثيرات مطهرات، أشياء معينة في البيت، في المصنع، في مكان العمل، في المدرسة، يجب أن نتنبأ أن هناك مواد تثير السعال. السعال الناتج عن تسرب إفرازات من الأنف والقصبة إلى القصبة الهوائية. في الأطفال بالذات أحيانا يكون عندنا نزول زكمة من الطفل، فهذه الإفرازات اللزجة من الطفل في أنفه تنزل إلى القصبة الهوائية فتسبب سعال، فيعطى الطفل قطرات مجففة للأنف للإفراز الأنفي، قطرتين في كل ناحية لتخفيف السعال لهذا الطفل. السعال الناتج عن ارتجاع محتوى المعدة، إذا ثبت أن الشخص عنده إفرازات حمضية وتزداد السعال عنده عندما يستلقي بعد الأكل، فالمنصوح ينصح هؤلاء أن يتجنبوا الاستلقاء بعد الأكل لمدة 3 ساعات، أو يرفع الرأس والصدر إذا أراد الاستلقاء بعد الأكل، حتى لا يحصل تسرب للمواد من المريء إلى القصبة الهوائية. أيضا ينصح بتخفيف وزنهم، وكذلك بمضادات قوية للحموضة، وتقليل كمية الوجبات. هذه الإجراءات تخفف كثيرا من السعال الناتج عن ارتجاع محتوى المعدة وتسرب بعض المواد إلى القصبة الهوائية. أدوية السعال طبعا مختلفة، كما قلنا هناك أدوية لأسباب السعال، وهناك أدوية تعالج السعال نفسه وليس المرض المسبب للسعال. هذه الأدوية تنقسم إلى 4 أقسام رئيسية، منها ما يوسع الشعب الهوائية، يوسع هذه الشعب الهوائية من خلال انقباض وانبساط عضلات تحيط بالشعب، فهناك دواء يعمل على توسيع العضلات الشعب الهوائية أو مجموعة من الأدوية. هناك أدوية مضادة للالتهاب
الحاصل في بطانة الشعب الهوائية. هناك أدوية تضاد الهستامين وهي مواد مجففة للإفرازات. هناك مضادات للسعال يعني تحارب السعال من خلال مركز السعال في الدماغ، تثبط مركز السعال في الدماغ، وهي مادة الكودين الموجودة في بعض علاج أو أدوية السعال، وتعطى هذه فقط للسعال الجاف وليس للسعال البلغمي أو البصاقي. فالكودين يعطى كمجفف أو كمضاد للسعال، وهو لا يعطى إلا في حالات السعال الجاف. فهذه هي أدوية السعال بشكل مبسط. وكما قلنا لا ينبغي لنا أي شخص عنده سعال مزمن ينبغي أن يفهم تشخيصه ومرضه قبل أن يتعالج، وخصوصا إذا كان المرض مزمنا. أتمنى أن تكون هذه الحلقة نافعة عن السعال، وتواصلوا معنا عبر صفحة الفيسبوك دواء عبر الهواء دكتور سامي المؤيد لأي استفسارات أو استشارات في أي مرض أو أي علاج، ونتمنى للجميع السلامة والشفاء. وإلى حلقة الأسبوع القادم نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل أنت متعب؟ منهك جدا أنت؟ تعاني في صمت؟ تكافح في تجلد؟ ولكن بالتأكيد ما زال ينقصك الكثير. هنا عيادة أثيرية للدكتور سامي المؤيد. عنوانها الرئيسي دواء عبر الهواء. دواء عبر الهواء إليك حيثما كنت. من إخراج زكريا الهاتف. إذاعة صوت الشعب تقدم هل أنت متعب؟ منهك جدا أنت؟ تعاني في صمت؟ تكافح في تجلد؟ ولكن بالتأكيد ما زال ينقصك الكثير. هنا عيادة أثيرية للدكتور سامي المؤيد. عنوانها الرئيسي دواء عبر الهواء. دواء عبر الهواء إليك حيثما كنت. من إخراج زكريا الهاتف. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة ستكون عن السعال بشكل عام في الأطفال وفي الكبار. السعال أو السعلة هي شكوى شائعة كثيرة في مختلف الأعمار. السعال هو عرض أو مظهر لوجود مرض أو خلل، مثل ما قلنا عن الحمى أنها عرض أو شكوى، كذلك السعال ليس مرضا ولكنه عرض أو مظهر أو شكوى من المصاب، وتدل على مرض أو خلل، وأحيانا ليس مرض أو خلل بل مثير أثار مستقبلات نسميها مستقبلات السعال. وهذه المستقبلات للمثيرات للسعال موجودة في القصبة الهوائية